عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده مع بعض هنتعلم فكره جديده لمفرش فيليه الورده. ده من ارقى انواع شغل الكروشيه واللي بحبه جدا. تحس ان هو في اناقه في شغله. استخدم ابره 1.8 ملي والخيط رفيع، وبنبدأ بعدد سلاسل عبارة عن 76 غرزة سلسلة. طبعا انا مش هينفع في الكاميرا اعمل 76، هيطول معاكم شوية اكتر من كده، الفيديو طويل جدا، فعبارة عن ساعة يعني او اكتر، فهكمل 76 وارجع لكم. وده رقم الابرة اهي 1.8. تمام، وهي رفيعة. فانا هكمل غرز السلاسل وهرجع لكم تاني. كده انا كملت السلاسل بتاعتي 76 غرزة سلسلة، وبعدين هاخد الخيط وادخل اعمل 3 سلاسل، 2 3، واجي في السلسلة التالتة واعمل عمود بلفة. في التالتة هنا اهو بدخل واعمل عمود بلفة، واخد الخيط وادخل في السلسلة اللي وراها اعمل عمود بلفة، وكمان السلسلة اللي وراها بعمل عمود بلفة. هفضل اعمل العواميد دي على طول خط خالص على طول، واكمل 76 غرزة سلسلة ب76 وحدة عمود بلفة. تمام، كملتهم بالشكل ده ورجعت لكم. في الاخر في 4 سلاسل، 4 عواميد هعملهم في كل ناحية، في 4. بطلع 3 سلاسل والف الشغل وادخل في العمود الاولاني واعمل عمود بلفة. كده 2 عمود اهو بالسلاسل، كمان عمود تاني، يبقى كده 3، وعمود بعد كده يبقوا 4. تمام، دول ثابتين على طول الشغل بتاعي. كل مرحلة كل سطر بطلع فيه بعمل 4 دول، بعمل 2 سلسلة، واجي اجيب الخيط واعد 1 2 3 واعمل غرزة عمود بلفة، 2 سلسلة، واخد الخيط واعد 1 2 3 وادخل اعمل عمود بلفة، 2 سلسلة، وبنفس الشغل 1 2 3 بعمل عمود بلفة. بعمل الغرز دي على طول برضو. كل الوحدة بتاعتنا وحدات بالشكل ده، مربعات، 2 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود على طول. ايه الشغل كله من هنا لغاية اخر السطر، وفي الاخر برضو بعمل 4 سلاسل، 4 عواميد بتاعتي. تمام، بس كده هبدأ اشتغل معاكم. بعد كده تبقى ثابت الموضوع دوت، مش هشتغله قدامكم، هشتغله بره الكادر يعني. 3 سلاسل بلف الشغل وبعمل ال4 الثابتين دول. بعد كده هتلاقوني ما اشتغلتهم من نفسي يعني، مش سجلتها معاكم على الكاميرا عشان تبقوا عارفين دول ثابتين. كل مرة بنطلع الشغل بنعمل 4 يمين و4 شمال. تمام، بعملهم كده، وبعدين بعد 1 2 3 سوري 2، وبدخل في العمود ده واعمل عمود بلفة. بخلي طبعا بالي للمبتدئين ان الخيط مبقاش في فراغ في حلقة الشغل، علشان ما يبقاش واسع شوية. 2 سلسلة وكمان حلقة، 2 سلسلة سوري وعمود. كده عملت 3 1 2 3. تمام، انا هكمل لغاية الجزء اللي هقول لكم عليه، وعديت قدامكم اهو في الجزء دوت. ببدأ اعمل في اللي وراها، بعمل فيها عمدان 4 عمود بلفة في الجزء ده. خلاص عديتهم اهي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عدهم انتوا ورايا بقى تاني. جيت كده عملت في الجزء دوت عمود بلفة، ايا كان عدد الوحدات يا جماعة في الاول، فنخلي بالنا من الرسمة، يعني اهم حاجة الرسمة. اول ما بيجي عند الرسمة هوريكم ازاي حتى لو العدد يمين او شمال طلع مش مظبوط، اللي هو في بداية الشغل، ممكن تطلع الوحدات بتاعتك زيادة واحدة او ناقصة واحدة حسب الغرز. ممكن تنسي عدد الغرز،
فممكن تزيد معاكي يمين او شمال. هكمل انا لغايه الاخر برضو مربعات الفاضيه بالشكل ده، اللي هي شغل بتاعنا الفليه. عملناهم ورجعنا تاني، عملنا السطر اللي وراه بدأنا فيه، وجينا برضو مربعات فاضيه زي ما انتم شايفين 2 سلسله عمود. جينا في السطر الثالث قبل الاربع وحدات دول اللي هو عواميد، قبليهم في فراغ عملنا فيه 4 عمود، 2 في النص، وجينا على في اول عمود بالشكل ده عملنا عمود. مركزين معايا، 2 سلسله، عمود في اخر عمود في اخر عمود بالشكل ده. تمام، الخيط بس اتكعبل. 2 سلسله وعواميد، تمام، 2 سلسله وعمود لاخر السطر. بصوا واخدين بالكم، بس هنا نركز في عدد الوحدات الفاضيه يمين وشمال. تمام، العمود لغايه ما وصلنا للجزء دوت بتاع العمدان. نشتغل فيهم برضو 4 عمدان فوقيهم بالشكل ده، اول عمود واتنين في النص واخر عمود بشتغل. تمام، وبعدين بعمل اهو، بصوا اهي، لغايه بعمل 2 سلسله وبشتغل العمود اللي وراها، 2 سلسله، بشتغل العمود اللي وراها، 2 سلسله، العمود اللي وراها، 2 سلسله، العمود اللي وراها، وبعدين 2 سلسله، العمود 1 2 3 4، العمود اللي وراها، وبعدين العمود دوت اللي عليه الدور بنشتغل عليه في النص عمود، 2 عمود، والعمود الاخراني بنشتغله بالشكل ده عشان الوحدة تكمل، يبقى كده 4 عواميد. كمان اللي وراها بعمل عمود، 2 عمود في جوه الوحدة، والعمود الاساسي بشتغله. كمان اللي وراها بعمل في النص 2 عمود وعمود اساسي بشتغله، و2 سلسلة، واعمل العمود اللي قصادي، و2 سلسلة، واشتغل العواميد لغاية الاخر، واكمل شغلي بالشكل ده لاخر السطر. تمام، شايفين الجزء دوت؟ ممكن تعملي زوم وتفتحي شوية تقربي الصورة عليكي. اهي، بصوا 1 2 3 4 5، عملنا 5 مربعات فاضية، وجينا بعد الخمسة هنا اهو في بداية الوحدات العواميد اشتغلناهم زي ما انتوا شايفين كده. كل العمود الوحدات اشتغلناها، عمود فوق كل عمود بنشتغل عمود، فوق كل عمود بنشتغل عمود. تمام، الموضوع سهل والله، بسيط جدا. هاخد حوالي مني 4 ساعات متواصلة عشان يطلع الفيديو دوت والصورة ديت للرسمة الجميلة دي. شكلها حلو جدا. عملنا هنا كل الوحدات دول، وبعدين جينا في الفراغ اللي وراها عملنا كمان وحدة مكونة من 2 عمود في النص، والعمود الأساسية عملناها كده، عملناهم، و2 سلسلة، ورسمنا العمود، دخلنا عملناه 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود بالشكل ده. جينا هنا في الفراغ اللي قبل العواميد عملنا 2 في النص، والعمود الاخراني ده الاولاني ده اشتغلناه بقى قبل العواميد، عملنا العواميد دوت اشتغلنا 2 سلسلة، وفوق العمود دوت ال4 عواميد عملنا مربع فاضي، 2 سلسلة، مربع، اشتغلنا العمود اللي عليه الدور بقى كده 2 مربع بالشكل ده. ادي الرسمة بتاعتي الاساسية، انا رسمتها بالشكل ده. بعد كده بكمل الفراغات والمربعات عادي لغاية اخر السطر. برضو
1 2 3 4. احنا كملت السطر الشمال واشتغلته ولفيت الشغل وعملت 4 في بداية شغلي. تمام. بعد ال4 دي باجي في الفراغ هنا بعمل عمود، 2 عمود، والعمود الاساسي بشتغله. الفراغ اللي وراها بعمل برضو عمود، 2 عمود، والعمود الاساسي بشتغله. الفراغ اللي ورا برضو بشتغل عمود، 2 عمود، والفراغ الاساسي بشتغله. كده عملت كام وحدة؟ 1 2 3. انا المفروض بعمل 3 وحدات. 2 سلسلة بشتغل العمود، و2 سلسلة العمود اللي وراه، وباجي هنا على الفراغ دوت وبشتغل فيه عمود بلفة، 2 عمود بلفة، والعمود الاساسي بشتغل. بعدين 1 2 سلسلة واشتغل فوق العمود عمود اللي عليه الدور، وباجي هنا فوق العواميد هنا بشتغل فوق كل عمود عمود، وهي واحدة بس العمود الاساسي بالشكل ده. باجي في الفراغ اللي وراها بشتغل بقى العواميد بتاعتي الاتنين في النص، والاساسي اللي هو بتاع الشغل. تمام. بعمل 2 سلسلة، بعمل عمود فوق العمود عمود، وبعد الفراغ اللي وراها بشتغل جواه 2 عمود، والعمود الاساسي عمود، يبقى بالشكل ده. فوق العواميد اللي قابلتني بشتغل عليهم في الوحدات بتاعتنا فوقيها كل عمود عمود. لغاية فين؟ هوريكم دلوقتي معايا ومعاكم اشتغلنا لغاية فين. تمام. اهي شكلها شفناه. بعدين 2 سلسلة، واخر 2 بعملهم مربعات فاضية، يعني في مربعين فاضيين في الاخر بشتغلهم في الوحدة دي. 2 سلسلة وبشتغل الوحدة الفراغ في العمود، وبكمل للاخر وبطلع كمان السطر الجديد بسلاسل عشان اوريكم هنعمل ايه. قبل ما اشتغل اعرفي ان هما 10. تمام. باجي هنا في اول فراغ من تحت وبعمل 2 عمود، والعمود فوق العمود بعمل عمود، 2 سلسلة، وبعد 1 2، وفي التالتة هنا بدخل اعمل غرزة عمود بلفة، وباجي هنا فوق الوحدة اللي قبليها العواميد بطلع اعمل 2 عمود، والعمود الاساسي اللي عملته بتاع الغرزة. بعد كده 2 سلسلة فوق العمود عمود، 2 سلسلة فوق العمود الاخراني عمود اللي هو العمود الاساسي، وباجي هنا بعد العواميد بعمل في الفراغ اللي وراها بعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، وفوق العمود الاساسي بشتغل عمود بلفة. برضو الوحدة اللي وراها الفاضية بعمل 2 عمود بلفة، وفوق العمود الاساسي بعمل عمود بلفة، وبعدين بشتغل العواميد اللي فاضلة فوق كل عمود عمود قبلها ب2 يعني اشتغلتهم، وبعدين هشتغلهم بالشكل ده.
كلهم اشتغلتهم ومشيت فيهم كلهم لغاية دلوقتي، كل الوحدات اللي فيها عواميد. وجيت في اخر مربع فاضي اللي قابلته، اول واحد قابلته عملت فيه 2 عمود في النص، واشتغلت العمود الاساسي اهو الشكل بتاعي. اشتغلت العمود الاساسي، ما اشتغلتوش او اشتغلته، وبعدين 2 سلسلة، سوري اللي وراه بشتغله برضو 2 في النص، والعمود الاساسي بشتغله. هيتفضل 2 مربع فاضي، بعمل 2 سلسلة وبشتغل فيهم عمود بلفة، وكمل 2 سلسلة عمود بلفة لغاية الاخر. وبعد كده بقلب الشغل برضو وهبقى معاكم وهوريكم الشكل عامل ازاي. وظبطنا الغرزة بتاعتنا، دخلنا الابرة تمام، وجينا في الغرزة هنا عملنا 1 2، والتالتة اللي هو الرئيسي اشتغلناه، دي واحدة كمان اللي وراها 2 في النص، 1 2، والعمود الرئيسي اشتغلناه، وكمان 2 في النص، والعمود الرئيسي اشتغلناه 2 في النص. بصوا 1 2 3 4، انا مظبطاهم من تحت. بص من اول بداية عدت لكم كام وحدة وتعدوا معايا، وبعد كده اشتغلت هي معظم الوحدات اهي، كمان واحدة تاني، بس في الاخر عملت 2 سلسلة، واخر وحدة معايا اهي 1 2 3، عملت وحدة و2 سلسلة وعملت وحدتين، يعني في الاخر بسيب وحدتين من العواميد دول ما بشتغلهمش. تمام، 2 سلسلة عمود قصاد العمود، 2 سلسلة عمود تاني قصاد العمود، بعدين باجي هنا فوق العواميد دي بشتغل عمود 2 عمود، والعمود الاساسي بشتغله بالشكل ده، 2 سلسلة بشتغل فوق العمود او بدايته، 2 سلسلة بشتغل برضو فوق العمود الاخراني نهايته يعني، وفوق الفراغ اللي قابلني بشتغل 1 2، والعمود الاساسي 3، 2 سلسلة فوق العمود عمود، 2 سلسلة وفوق العمود عمود، 2 سلسلة فوق العمود عمود، وبكمل للاخر طريقة عمل السلاسل 2 سلسلة وعمود 2 سلسلة عمود، اكمل لغاية الاخر وارجع كمان اكمل البداية الجديدة بالشكل ده. 7 وحدات فراغ مربعات، بعدين دخلت في اللي وراها عملت وحدة عمودين بلفة، وعملت الغرزة الأساسية بتطلع عمود. تمام، اللي وراها كمان عملت عمود بلفة، والعمود الأساسي اشتغلته بالشكل ده، بعدين 2 سلسلة عمود في آخر وحدة، والفراغ اللي وراها بعد كده عملت 2 عمود في النص، وبعدين اشتغلت العمود الأساسي زي ما انتم شايفين اهي، 2 فراغ 2 في العواميد يعني قصدي، 2 سلسلة، وباجي اشتغل فوق العمود اللي هقابله عمود 2، باجي فوق ال4 عواميد دول بشتغلهم بالشكل ده، وبعدين باجي في الفراغ اللي وراه بشتغل 2 عمود، والعمود الأساسي بشتغله، واللي وراه كمان بشتغله 2، والعمود الأساسي
بشتغل فيه 1 2 سلسلة، وفوق العمود بشتغل عمود 2 سلسلة، فوق العمود عمود، وباجي هنا بشتغل فوق العواميد دي، بعمل الوحدات 2 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود 1 2 3. بصوا ادي السطر كله هبدأ اشتغل للاخر 2 سلسلة عمود 2 سلسلة عمود. وبعدين السطر الجديد انا بشتغل فيه، طلعت اهو 1 اعد 1 2 سوري، يعني بعمل مربعات مش مشكلة، بس بعمل مربعات لغاية اول ما ببدأ الايه الغرز العواميد بالشكل ده. باجي الفراغ اللي قبليها بعمل فيه عمود بلفة 2 عمود بلفة، حتى لو عدد الوحدات مش مظبوطة الاولانية لازم تيجي عند الرسمة بداية العواميد وتشتغلي بالشكل ده. اشتغل فوق العواميد دي بقى واطلع اكملها فوق كل عمود عمود. العواميد اخلص بالشكل ده وبعدهم، هيبقى فاضل عندي الوحدة الاخرانية خلصتها كده. وبعدين زي ما شايفين بعمل 2 سلسلة وبدخل في العمود الاولاني ده بعمل عمود بلفة، وبعدين بشتغل على ال4 وحدات دول، 4 العواميد دول بشتغلهم بعدين 2 سلسلة. هنا شفت الفراغات وشفت الرسمة وببدأ اعمل العمود بتاعي الاولاني دلوقتي عملته، دخلت في مجموعة العواميد، دخلت عملت اول عمود وتاني عمود تالت عمود اللي هو الاساسي اللي هي كده واحدة عملتها بالعواميد. تمام اهي 1 2 سلسلة ودخلت في اخر عمود في المجموعة وعملته عمود بلفة 2 سلسلة العمود اللي وراه، وبالشكل ده عملت 2 عمود. وبعدين دخلت في اللي وراه عملت عمود في النص و2 عمود في النص، وعملت واحدة من 4 عواميد يعني بالشكل ده. كمان عملت واحدة تاني عملت 2 في النص والعمود الاساسي، واللي وراها كمان، يبقى كده عملت 3 2 عمود في النص والعمود الاساسي، وعملت 2 سلسلة ودخلت في العمود اللي وراه الاساسي وعملت عمود بلفة 2 سلسلة والعمود اللي وراه، وهكذا بكمل العواميد والسطر. وهتنقل لكم للسطر الجديد. ده شكل الصف بتاعي وشكل المنظر بتاعي من بعيد اهو. تمام هكمل انا وهرجع لكم تاني وهوريكم عن السطر الجديد. هبدأ معاكم في السطر ورسمة السطر الجديد بتاعي. هبدأ ادخل في الفراغ الاولاني اللي قبل المجموعات العواميد واعمل 2 عمود في النص، وادخل اعمل العمود الاساسي الاولاني كده كده وحدة. وبعدين انا هعمل الوحدات التانية هعملها كلها وهعمل وحدة زيادة تمام اللي هي وراها، هشتغلهم ورا بعض. العواميد كلها هشتغلها فوق كل عمود من العواميد انا بعمل عمود بلفة كده. انا بكمل العواميد كلها، مش لازم تعدي كام واحدة لان انا هعملهم كلهم همشي عليهم
كل العواميد، وهطلع بالعواميد كلها فوق بعضيها، دول يعني اساسي. تمام، بخلص العواميد كلها اللي هي اللي تحت بشتغل عليهم، وبعدين الفراغ اللي وراها هنا بعمل 2 في النص، هي دي الزيادة، 2 في النص، وواحدة الأساسية العمود الأساسي بشتغله، بعمل 2 سلسلة، باجي في العمود الأولاني دلوقتي دوت اللي وراها بعمل عمود 2 سلسلة، والعمود اللي وراها كمان بعمل الأخراني بعمل عمود 2 سلسلة وعمود تاني في أول عمود بيقابلني، وبعدين بعمل الوحدات ديت اللي هو العمود بلفة، بعمل 2 فوق كل عمود، وبعمل وحدة دي اللي هي ال4 عواميد بشتغلهم 2 سلسلة، وبعمل العمود فوق العمود بقى كده مربع فراغ، 2 سلسلة، مربع تاني، بعد 1 2 3 وادخل اعمل عمود. تمام، باجي هنا بعمل الوحدات بتاعتي وبشتغل بعد بس عشان انا ايه ما اتلخبطش، ف بعمل فوق الوحدات هنا بشتغل 2 عمود، وبعدين بعمل العمود الاساسي يبقى 3. طبعا انا عامله اول عمود يبقى كده 4، يعني وحده بشتغلها. تمام، في الجزء ده بعدين بشتغل واحدة تانية، باجي اكملهم، وبعدين بكمل الوحدة، وهخلص الوحدات لغاية الاخر عمود في الوحدة في السطر بتاع الجزء اللي بتاع الوحدات دي. باجي عند الفراغ هنا واعمل 2 عمود في النص، واعمل العمود الاساسي بالشكل ده، وبعمل اللي وراه كمان العمود اللي وراه بدخل فيه اعمل 2 عمود بلفة، والعمود الاساسي بشتغله بالشكل ده 2 سلسلة، واشتغل العمود الاساسي بيديني فراغ 2 سلسلة والعمود الاساسي. كل ما اعمل 2 سلاسل بعمل مربع فاضي، بشتغل لغاية الاخر، وادي شكل السطر بالترتيب دوت. وشكل الورد بدأ يظهر معايا شوية. هنبدأ